هي لقيت 38 مليون ورديتها لمواليها في الطاكسي لقيتها. كيفاش لقيتي 38 ورديتيها للناس؟ كيفاش؟ كيفاش؟ السبب انا ديت هذاك السنغال حطيته في رياض السلام. ملي حطيته كان الجمعة. هو يبدا الاذان تيأذن، انا خصني نمشي نجري نصلي صلاة الجمعة، كاين على الله وانا وياه ما كاين حتى واحد واقف الا انا والله اللي شاهد عندنا. حطيته درت خلصني وركت عند في كان على les gendarmes ديال عين دياب، غادي ندور باش ندور نطلع للجامع. مع الدورة درت سمعت تشك شي حاجة بحال طاحت ليا. هي طاحت حدايا، سرعت عليا تبان ليا واحد la trousse marron تتشبه ال couleur ديال ال coussin. وانا هزا وقفت صراحة حليتها ما نكذبش، حليتها درها ومن بالو على البريكات ديال الدولار. ذاك الوقت البارتمان مخيرة في الولفات تعمل 12 15 مليون، نشري جوج ثلاثة، والطاكسي المخير ما ناخذوش حتى 5 الملايين. وعطاك مولاها حلاوة؟ والله ما عطاني سنتيم.